فريق الوداد كما كنعرفوا ان كاين مشكل مع الرئيس وكل شيء كيطالب بالرحيل ديالو رغم انه مستمر في الرئاسه، ولكن هادشي ما كيخلقش مشكل داخل الملعب. داكشي علاش كنطلبوا من اللاعبين هما اللي يبذلوا واحد المجهودات اكثر باش يعاونوا، فهمنا، كاين الفريق ديالهم والجمهور ديالهم. هناك بعض الجمعيات الوداديين انه كي دابا الان كيحاولوا ينخرطوا مع السي اكرم، واكرم انه ما بقاش عنده حظوظ ديالو قلات بين الجمهور ديالو، وانه رغم ان الفيسبوكات والانترنت ضاغط عليه الجمهور، انه ما باغيش ينسحب. وعلاش ما باغيش ينسحب؟ انه عنده الفلوس، هذا كيشري les adhérents، بمعنى ان هذيك السيمانة كان داروا اجتماع في السويسي وهذا، وكيحاول يصالح الجمعيات الوداديه باكرم. بعض اللوبيات ديال الوداد كيصالحوا الجمهور باكرم، اما الجمهور الوينيز ولا الجمهور الودادي والجمهور الكرياج ما باغيش اكرم. اكرم ما باغيش يمشي بعزه وهذا، وكنطالبوا اكرم يستقل وهذا ويجيب شي واحد خلف اللي غيمشي بالوداد. حنا الوداد وداد الامه، وحنا بغينا ان شاء الله الوداد الطوب. حنا العام الجاي بغيت تصار على اللقب.